الملك يعاوننا باش نردو حقنا، والتاني بغينا احنا بغينا نقولوا ليه يروح حاجه انه يرد لنا حقنا. وراه كان الولاد ولاد عمنا قاريين في مدرسة بريفي وحنا تنقراو في مدرسة المخزن، ودروكا بغا دايرو حاجة وحدة أن عمي تنطلبو أنه يرد لنا غير حقنا، ما بغينا حتى شي حاجة أخرى منه غير حقنا. عافاك عمي. وكان طالب من جلالة الملك الله ينصرو، وكان طالب من الناس اللي كيشوفوا فينا، وكان طالب من اي واحد الا قادر باش يعاوننا الله يجازيكم بخير عاونونا. حنا راه عيينا ولينا عايشين واحد ما نكذبش عليكم، ما بقيناش كنعسوا نهارنا ما هو نهار، ليله ما هو ليل، ولينا خايفين. وحتى الناس اللي كانوا كيشهدوا لينا وكيوقفوا معنا هربوا لانهم خافوا. اللي مشينا طلبناه كنقول ليه زيد معاك، كيقول لك لا راجلك صيفطوه للحبس، شنو غنديروا لك حنايا؟ من الاحسن تصوروا ان الناس ولاو كيقولوا لنا من الاحسن جمعي حوايجك وسيري لدار باك وجلسي وتهناي. كيفاش انا غندير؟ شنو غندير؟ ما عرفتش شنو غندير مازال. وها هي البنيه ديالو فاطمه الزهراء زغنون. انا حاجه وحده اللي كنطلب من عمي هو يعطينا حقنا، حيت ولادو كاملو عايشين بخير وعلى خير. اش بعدنا حنا ما طلبنا منه والو، طلبنا غير حقنا. عافاكم عاونونا، وكنطلب من جلاله الملك يعاوننا. عافاك. السلام عليكم، انا سميتي زهيره بوعلي، ساكنه في دوار سكوم نواحي مراكش جامعه اغمات. انا تزوجت واحد السيد في 2001 سميتو ابراهيم زغنون. هاد السيد الوقت اللي تزوجت به كان فلاح، كيدير هادشي ديال الفلاحه ديال الاشجار الحواميد النخل على الارض ديال باه، على نفس الارض بنا الدار اللي حنا سكننا فيها من نهار تزوجنا سكننا فيها، وهي فين ولدت الوليدات ديالي فاطمه الزهراء زغنون وحسن زغنون. الزوج ديالي في 2008 الاواخر ديال 2008 اسس واحد الشركه سميتها سكوم غوز، راس المال ديالها 10 ديال المليون. وشرا بيكوب 24 مليون، وشرا اراضي في سميتو، جوج ديال الاراضي في الاسم ديالو، وحده حدا الارض ديال باه وحده بعيده شويه. في 2010 الزوج ديالي توفى بمرض السرطان، كان مريض بمرض السرطان. الوقت اللي توفى الاخ ديالو عبد اللطيف زغنون مدير ديال الصندوق الماليه الايداع والتدبير، والاخ ديالو حميد زغنون ضغطوا عليا قالوا لي خاصك تعطي الوكاله لواحد فينا باش نتكلفوا بالتسيير ديال هذه الشركه وديال هذه الاراضي. الدراري كانوا صغار، فاطمه الزهراء كانت عندها 4 سنين وحسن كانت عنده 7 شهور. انا بحكم ان باقي 23 عام والصدمه وراجلي توفى على غفله ما عرفتش شنو غندير. قلت لهاد الناس مادام انهم لاباس عليهم وقاريين وعارفين اشنو كيديروا ما غاديش يفرطوا فينا انا والدراري. فعلا عطيت للسيد الوكاله لحميد زغنون. هاد السيد حميد زغنون عطيته الوكاله اول شهر من ورا الوفاه ديال راجلي، عطاني 600 كيعطيني 600 درهم. والوقت اللي كنت انا في العده ديالي جلست في الدار عندهم، جا للدار ديالي وهز الكفر اللي خلى راجلي فيه الفلوس، فيه الذهب ديالي، فيه الاوراق ديال الاراضي، فيه الاوراق ديال السياره، كلشي هزو وداه للدار عند الام ديالو. منين كملت انا 4 شهور جيت لداري قلت ليه الكفر اللي كان هنا تصوروا انه ما قالش لي راه هزو، قلت ليه الكفر قال لي لا ما تدخلعيش راه هزيتو راه كاين عندنا في الدار. قلت ليه فينا هو دابا فينا هما هذا الشيء اللي كان فيه؟ قال لي داك الشيء يا زهيره بغا نقول لك بالمفيد ان هذا الشيء تيكبروا الدراري وغادي نعطيوه ليهم. انا بحكم انني خايفه منهم وضاغطين عليا صافي سكت ما قلت حتى شي حاجه. اول السيد بدا كيعطيني 600 درهم للشهر، سكت ما قلت حتى شي حاجه. جلسنا 5 سنين، جا قال لي شوفي الدراري خصهم يمشيو للمدينه باش يقراو باش ما يبقاوش هنا لان ما فيه مدرسه ما فيه. قلت ليه انا 600 درهم ما قدانيش. قال لي شوفي عندك 2 كلمات، يا غتهزيها الدراري للمدينه باش يقراو يا غادي نهزو حنا نهزوهم ونديهم لجدهم وهي غتكلف بهم. وعرفتينا حنا بان كلمه وحده راه غادي يجيو يتهزو ما غاديش تهضري. فعلا مشينا لمراكش، كرا لينا سكننا، كيعطينا 600 درهم نفس المشكل. هضرت معاه قلت ليه شوف راه ما يمكنش لي انا 600 درهم نعيش بها بنت عندها 10 سنين ديك الساعه والولد تقريبا راه دخل المدرسه، ما يمكنش لي نعيشهم. قال لي هذاك سوقك، حنا هذاك الشيء ماشي سوقنا لان هذوك الفلوس ما غاديش نضيعوهم حتى يكبروا الدراري. جلست مده تقريبا 4 سنين في مراكش، ما قدرتش نكمل بهذا الشيء. كرا الاراضي ديالي بسميتو، هذوك الاراضي ديال راجلي كراهم بسميتو بحجه ان راه عطيتو الوكاله ما كيعطينيش فلوس الكرا.
وكراهم من 2010. واحد الارض كراها من 2010 هو كاريها فاش لغيت الوكاله كتب في الكونطرا بان هذا الغاء كرا غير في 2017 وما كنستافدش انا من هاد الفلوس ديال الكرا. الوقت اللي صافي ما قدرتش مازال نصبر. 600 درهم ما قدانيش، مشيت للمحاكم، درت شكايات، ما خليت ما درت، لغيت الوكاله. ها هي الوكاله اللي درت بعدا، ها هي الوكاله اللي درت ليه في 2010. درت ليه الوكاله في 2010 ولغيتها في 2017. واخا لغيتها في 2017 تصوروا انه في 2017 لغيت الوكاله ومازال هو كيجي وكيدي الغرس، وكنمشي كندير شكايات وكنمشي. واحد النهار جيت لقيتو كيخرج الغرس، قلت لهم ما باقيش غادي تخرجوا هذا الغرس وما غتخرجش هذا البيكوب. جاو الجندارم وصوروا هذا الشيء وهبطوه ليا وصيفطنا هذا الشيء للمحكمه وتحفظ. ما داروا لينا حتى شي حاجه. الوقت اللي صافي انا مرضت وليت كنخدم، كنخرج من 6 الصباح حتى ل 12 الليل، كنخدم في الشركه ديال الحوامض اللي في طريق اكادير دومين غويال. كنخدم من 6 الصباح حتى ل 12 الليل. كنجي كنلقى ولادي مكرفسين ما كاين معاهم حد. مرضت انا في نفسيتي، كنقول لا خطفهم شي حد الا هكا الا لهيه. خرجت من الخدمه جيت جلست معاهم، صافي جمعت حوايجي جيت لداري. الوقت اللي جينا لدارنا بدينا معاناه اخرى، ولاو الجندرم كيجيو كيدقوا علينا كيقولوا لنا علاش جيتوا لهاد الدار ماشي ديالكم. كنقولوا ليه هاد الدار تصوروا ان الناس كاع شافوا هادشي تجمعوا قالوا لي هاد الدار راه ديال هاد السيده وهنا خلاها راجلها. قالوا لهم الجندرم لا هاد السيده خصها تخرج من هنا يتفرق هاد الورث. قلت لهم انا ماشي مشكل يجيو يعطيوني غير بيت في هاد الدار ماشي مشكل لان انا من الورثه. الجندرم كيقول لنا شوفي حنا هادشي ماشي سوقنا لان حنا تزيرنا من الفوق وكيجيونا الاوامر من واحد السيد عبد النبوي هو اللي مزيرنا كيقول لنا خصكم ديروا شي حاجه. دابا هاد الناس دائما الجندرم كيجيو كيدقوا ومرضوا الدراري. وحميد واحد المره جات تهجم علينا وقال لي وكيهددنا قال لك يا اما غادي تخرجي في حالك ولا غادي هاد الدراري راه غادي نهزهم وما غاديش تهضري. مشيت صيفط ليه الناس قلت ليه عافاكم. مشاو الناس قالوا لي عافاك خلي ليها غير الغرس ديالها، هذاك الشيء كله ما بغاتوش، خلي ليها غير الغرس ديالها تخدم فيه وتعيش منه ولادها. جا عندي قال لي شوفي هذاك الغرس تقيسي منه شجره وحده غتمشي للحبس. في 2019 شهر 9 عاود تزوجت بواحد السيد. هذا السيد جا مسكين قال لك باش يتعاون معنا لان اللي جا بيعاوننا كيقول لك راه الا بغينا نتهموك بشي حاجه راه دغيا نصيفطوك للحبس. هذا السيد جا تزوج بيا في شهر 9 دابا سيمانه هذه باش شدوه في الحبس. والجندرم قبل ما يتشد الجندرم كل ساعه كيجي كل مره كيديروا ليه مين في الشكل، كل مره كيديروا ليه محضر في الشكل وكيمشي واحد كل سيمانه غادي للمحكمه. دابا هو تشد. وهذا السيد هذا حميد زغنون خدام في لو سي بي اللي هضرنا معاه كيقول لك ما عندوش بعدا الحق هو يسير شركه. ثاني حاجه ان راجلي قبل ما يتوفى كان يخدم كيتعامل مع شركه اليونس دارنا اللي كان كياخذ مارشيات بالجهد. هو الوقت اللي هضرت معاه قال لك داكشي ما بقاش والشركه دارت فايت وانا عندي 70%. هو عنده ملي كنهضر معاه كيقول لك داكشي راه ما بقاش والشركه راه بدلتها في سميتي وراه حنا هادشي اللي كنديروا معاك راه خير منا، راه غير خير منا باش دايرين معاك هادشي. ودائما كيهددنا الدراري قدامهم كيجيو كيقول لهم راه الا ما بغاتش تسكت هضروا معاها. كيقول فاطمه زرا هضري مع امك وقولي لها الا ما بغاش تسكت راه غادي نجيو غنديكم عند جداكم. والدراري دابا ولاو خايفين وحنا ما بقيناش مستقرين في حياتنا في دماغنا، ولينا كنعسو كنبكيو ما بقيناش قادرين. عيينا الجندرم غير كيدقوا المحكمه كتصيفط لنا كل مره عام قضائي جاي كيدق ما بقيناش فاهمين. هذا السيد ملي مشيت عنده قلت ليه عطيني غير هذاك الغرس اللي فوق الارض اللي بقى انا نخدم فيه. قال لي لا هذاك الغرس تقيسيه غتمشي للحبس. هاد السيد اشنو غندير معاه؟ 10 سنين وانا كنطلب فيه، 4 سنين وانا كنمشي للمحاكم. انا عباد الله راه ما التجأت لهذا الشيء حتى صافي تسدوا عليا البيبان. راه ما يمكنش وحده تكون شاده حقها وسميتو دير هاد الشيء هذا. راه هاد السيد سد علينا كاع البيبان. ولا عمي كل مره كيجي عندنا كنتيدد ماما تيقول لها الا ما سكتيش وما درتي داكشي اللي كنقول لك راه غندي لك ولاد. قلت انا خايفه الا مشيت للمدرسه يهزني يديني بالطوموبيل ما بقيتش نشوف ماما وخويا حيت هما اللي عندي بوحدهم في هاد الدنيا وهنايا ما قاديش نبعد وانا ما قداش على هاد الشيء. انا ما نقدرش نعيش بلا ماما وخويا. كنطلبوا منه حاجه وحده يرد لنا حقنا حتى من الدور شادينو من عند الجيران
عند الجيران. البوليس كل مرة جايين جينا ولاو ساكنين عندنا حنا في الدار، كل مرة جايين